تنزل اللقطة بالجيني، okay، البيت مفلش، القاع دمار. نجيب بعد تفاصيل. تدخل علينا القنبلة، القنبلة اللي راح تفجر اللغة العربية كلها، راح تفلشنا، الله يستر منا ومن حكيه. okay. والله العظيم واسفه يا حيف، هاي الموصل ام الربيعي هيك يصير بيها. لك يا ام الربيعي، مكتبة الربيعي هي شنو ام الربيعي؟ ام الربيعين اسمها. يا ليت الشباب يعود يوما ولا اشوف الموصل هيك بعيوني والله العظيم. هسه انت مقهور وش عليها؟ يا ليت الشباب يعود. انت بعدك شاب اصلا، ما لها علاقة الموضوع، انت المثل اللي تقوله ما له علاقة بقهرتك على الموصل. سمعت ذول الاقذار ايش سووا بالموصل؟ من امه؟ داعش، اكو غيرهم اقذار ود اقذار. ايش بيهم؟ منعوا التلفزيون عن الستلايت بالشاشة. يعني هسه شنو بعد التلفزيون ما يطلع بالتلفزيون لو شنو بالضبط؟ يعني بعد ما ننبث لهم بالتلفزيون، ما نطلع، خسرنا جمهورنا بالموصل. يعني شنو منعوا البث الفضائي؟ ايه. ايش منتظر من شله قادرة مثل ذولا شو يسوون يعني استغفر مثلا؟ الله يا ربي. هسه احنا شلون يعني هذول جمهورنا نريد نوصل لهم شلون بالموصل؟ يحبون البرنامج، يراسلوني دائما. الحل شنو برايك انت؟ هسه انا شو اسوي وحدي؟ لعد ليش غير انت اريدك وياي رمانتين بفد ايد ما تنفجر، انا وحدي شو افكر شو افكر شو اصير؟ لك ابني هذا المثل منو كاتبه؟ ابو بكر البغدادي. لك رمانتين بالايد ما تلزم. انت جاي مقهور ومفكر بالموضوع، عبالي عندك حل، انا غلطان، انا ما افتهم. اقترحك اقتراح. المن تقترحني بالضبط؟ نركز على الانترنت بشغلنا وياهم. ها. والله. وذولا داعش الاقذار من وقفوا التلفزيون مثلا هم اغبياء ما راح يوقفون الانترنت همينه؟ بهاي فاتتني. لحظة، هي لو بهاي حقك لو هاي فاتتني. بعدين بدي افهمك شغله، انت بالانترنت ما تفتهم، فلا تقترح اقتراح خاص بالانترنت. يا علاوي تعيرني انا شو اسوي بالانترنت؟ يعني موضوع لا اناقة لي به ولا جمل، شو اسوي به؟ انت لا اناقة ولا جمل بكل شيء، بهاي سترتك الرصاصي. زين اذا قلنا الجوجل نشتغل على الجوجل. علاوي ندخل لهم على اكثر من by the way، جوجل على فيس على بس لحظة، لا عوف الجوجل والفيس. شنو معنات by the way؟ يعني ايش تقصد انت by the way؟ ايش تقصد؟ يعني من كل الاماكن. لا الترجمة الحرفية ال by the way شنو هي؟ علاوي هسه عمي الشقة انت تواقف لي على الكلمة، موضوع جدي وانا مقهور وانت قاعد تحقق وياي. ما اعرف، اذا ما عندك حل روح، انت جيت بس تشلشني وخلاص. مو اني شفتك حاير وقديم الحيلة قلت اساعدك يعني. يعني شو مثلا حيله مالتي مال السبعينات مثلا؟ قلت اساعدك، انا اقول لك نطبع اقراص فريزريه ونوزع البرنامج، يعني نجيب برنامج نجمد الحلقة مثلا، بعدين نطلع نكسر اقراص فريزريه زين وندزهن للموصل. لا علاوي عمي الشقة ايش بيك علاوي؟ ابوس رجل خالص الشقة عوفني انت. انا جاي اساعدك بكيفك، انا غير حرصا على البرنامج وحرصا على الموصل. علاوي تدري والقران انا بالتسعينات من كنت اختنق اروح للموصل نوبات واحدة اروح لها والله. الله والله كنت من نوصل موصل هذا حمام العويل. حمام شنو؟ هيك تطلع منه غير انسان، غير انسان. يا حمام العويل. زين تفتقر باش طاشة غلط هاي. منو؟ هاي ملوية الحدباء. هم دمجوا الموصل وسامر سووا مدار تيماني. زين تفتر هاي مجمع الغابات الاستوائية، لا هذا تنسى امريكا اللاتينية، خبل هذا ما تحس روحك بغير عالم. طبعا ايه. هسه وين كلها صبات كونكراتية خرب. لك ذولا الاقذار هيك يفترون بالموصل منن على ابوهم يابا حتى جابهم للموصل. بقى انا عندي حل، حل يخلصنا اثنيناتنا. تدري شو نسوي؟ تروح انت للموصل من هناك تبث. والله ما عندي مانع اروح. لا صعبة. مو؟ والله صعبة.